من استاد القاهره من جديد بتواصل معاك يعني كابتن ايمن دوفا الكرام، كل جمهورنا دي في كل مكان الف مبروك، فوز كبير النهارده معانا يعني نجم من نجوم المباراه واللي قادها باقتدار من قبل المباراه كمان باكثر من اسبوع، مستر مارسيل كولر المدير الفني للفريق الاول لكره القدم بالنادي الاهلي، ومعانا كمان بعمليه ترجمه دكتور خالد الجوادي. يعني دكتور خالد بنهنيه بنهني مستر كولر في البدايه. هو بيقول في الاول انا ما عملتش حاجه عشان بترجم له المقدمه، فبيقول انا ما عملتش حاجه النهارده. احنا كنا في التدريبات ولامسين دوره وشايفينه بيشتغل بمنتهى الهدوء مع انه كان معاه معظم اللاعبين ما كانوش موجودين، كانوا في المنتخب. ولكن هو كعادته شغال بمنتهى الهدوء بمنتهى التركيز وراسم الخطوط والاهداف اللي هو عايزها وبيحقق اهدافه في النهايه. Ja, danke. Shukran. Ja, ich glaube, es ist halt notwendig, dass man konzentriert arbeitet. مهم جدا ان الواحد يشتغل بتركيز. Es ist natürlich schwierig, wenn nur die Hälfte der Mannschaft. طبعا بيبقى في صعوبه ان ما فيش غير نص الفرقه بس اللي معاك. Und viele Spieler, Nationalspieler, وفرقك لعيبه كتير جن بتبقى في المنتخب او في المنتخب الاولمبي تبقى فاقد لعيبه كتير. Und dann ist eben schwierig natürlich auch im taktischen Bereich zu arbeiten. ففي الجزء التكتيكي بيبقى صعب جدا ان انت بتشتغل تكتيكي مع نص الفرقه بس. Und darum bin ich auch immer wieder froh, wenn die Nationalspieler wieder zurückkommen. Und ich bin فرحان قوي لما لعيبه المنتخب ترجع سليمه، دي بالنسبه لي مهمه جدا عشان ابدا اشتغل معاهم على طول. ان انا اقدر اشتغل مع المجموعه بالكامل وان انا اتمرن معاهم على الحاجات اللي احنا عايزينها والحاجات اللي محتاجينها في الماتش اللي احنا داخلين عليه، فده بيبقى مهم بالنسبه لي جدا اشتغل مع المجموعه ككل. Wir im Team sind froh, wenn dann natürlich auch so ein Ergebnis rauskommt und wir jetzt am letzten Spiel uns noch qualifizieren konnten. واحنا كفريق عمل كامل مبسوطين جدا طبعا بالنتيجه وان احنا نكسب 3-0 نتيجه كبيره ونتاهل في البطوله نكمل في البطوله يعني. في ظل ظروف صعبه ولكن في لاعبين كمان هو واثق فيهم جدا ادهم الثقه اعتمد عليهم لعيبه كتير جدا على سبيل المثال مروان عطيه كهربا اكتر من لاعب واثق فيهم واداهم والنهارده ما خيبوش ظنه وكانوا عند الموعد. كهربا und sie haben das auch dagegen als Gegengabe dann gegeben, dass sie gute Leistung gezeigt ja, haben. Genau. Also darum بالضبط. bin ich ja عشان كده انا مدرب وانت صحفي او مذيع الناس ما بتبقاش موجوده اعلاميين ما بيبقوش دايما معانا كل يوم او جمهور وانا اللي بشوف كل حاجه في التمرين كل يوم وبشوف اللعيبه كل يوم واقدر احكم على حالتها في التمرين. وعشان كده انت بتسال اسئله هو بيجاوب عليها كل واحد بيعمل شغلته.